هذا حسو. حبيبي ابو. شلونك؟ شلونك؟ شو تسوي هنا؟ والله اريد اصيد سمك، اليوم قافل على السمك، عاد سمكة طوله. اي والله. انا صياد قديم ترى، كل سمكة اطلعها هايك هالطول. راوينه. يلا تعال تعال امشي. امشي بالنار. يابا انا صياد قديم، تعال بس تعال امشي. انت جايب سنارتك؟ جايب كل شيء. كل شيء كامل؟ كل شيء وياي. يعني السمكة هيك. كبيرة اريد. بس خالص شوي. لا تقلاه. او انا احب هسه التقلاه. خلينا نطلع وحده، والله كريم. يلا يلا اعطيني السناره. okay حبيبي. يلا حبيبي، راح اصيد لك سمكة هسه الا عوجان. بس اريد تقلاه. لا ابويا شوي، شنو التقلاه؟ ابو سكين، أنا أحب لحظة نصيد، التقلاه. لحظة اصبر اصبر لحظة، خلينا نذب لك السناره هاي. روح اشمر. اها، وهسه شنو من سمكة حصيد لك؟ بس حضر التبوله قلا السؤال. ابو سكينة سؤال. شلون تعرفون السمكة انصادت؟ السمكة انصادت من تغطى الفلينه. حلو. يعني صدت سمكة خلاص. انت لوز. حلو. بس اذا ما غطت يعني بعدها. بس احنا شو نسوي تاني الفلينه؟ ننتظر. اي بس عيني باوع، قل لك شغله، خبر على البيت، الشوايه، لا مندوزي، الملحات، حضرهن. ابو سكينة انا احب التقلاه. لك عمي عوف التقلاه، شوي تقلاه شوي. تقلاه ابو سكينة. هاي شلون؟ ها هاي وحده. اي ولك لزمت والله. هاي شنو؟ هاي شنو ابو سكينة؟ هاي نعال. هاي شنو هاي؟ سمكة، ما انا عبالي سمكة، ايش ما ادري انا. كان صياد صياد اطلع لك وحده هالكبر هاي. ذاك ذاك ذاك.